السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين هم مقبلون على الهجرة إلى أمريكا ولديهم تساؤل عن قانون الهجرة والإقامة بالولايات المتحدة وما بعد الإقامة الدائمة، والقانون المتعلق بالحصول على الجنسية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن التساؤل المهم الذي سوف يطرح من طرف الإخوة الذين هم حاليا لديهم الجرين كارد، مقيمين إقامة قانونية دائمة بالولايات المتحدة، لديهم تساؤل عن متى ممكن أننا نتحصل على الجنسية الأمريكية. هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة. بالطبع أمس قمت بتنزيل برنامج مهم عن الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، بالطبع بالجرين كارد، وضحنا الشروط إلى غير ذلك. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج الذي قمت بتنزيله أمس وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وبالطبع برنامج اليوم هو كتكملة، كحلقة ثانية. إذن هناك اختلاف بين كل من هو دخل بشكل قانوني إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع بفيزا هجرة التي تختلف أسماؤها وأنواعها وإجراءاتها من بداية تقديم الملف إلى الوصول إلى النقطة الأخيرة، وهي الفصل والحسم، وهي الحصول على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني. وكذلك هناك نقطة مهمة لازم لكل من هو سوف يدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، يجب عليه أن يحترم إقامته بشكل قانوني بدون خرق قانون إقامة داخل الأراضي الأمريكية، وهذا مؤكد بالتحصل على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد من طرف الجهة المعنية، أي إدارة الهجرة والمواطنة بالولايات المتحدة، التي تقوم بتسليم الأوراق الرسمية للمهاجرين الجدد الذين دخلوا بشكل قانوني على مختلف الملفات التي تعنى بكل فيزا باسمها ونوعها. ونؤكد على فيزا الدخول بشكل قانوني التي تتبعها المرحلة الأولى، وهي حصول المهاجر على الجرين كارد. والجرين كارد سبق أن وضحناها هي تعنى بالإقامة الدائمة والإقامة القانونية بالولايات المتحدة. إذن بعدما سوف يتحصل المعني بالأمر أي المهاجر المقيم القانوني على الإقامة الدائمة، تأتي بعدها سنوات إقامة محسوبة على رؤوس الأصابع، وعدد هذه السنوات يختلف عددها، وتأتي ما بعد الحصول على الجرين كارد. هذا كله لأجل أن نشتغل مستقبلا على طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، أي ما بعد الإقامة بالجرين كارد هناك سنوات محسوبة، وهي محسوبة على المهاجر، وسوف نوضح لكم هذه النقاط. إذن بالنسبة لهذه السنوات التي تأتي ما بعد الحصول على الإقامة الدائمة تختلف من فيزا إلى فيزا أخرى، ومن نوع فيزا إلى نوع آخر. نبدأ بالذي يدخل عن طريق لم الشمل العائلي. ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات، وهناك من لديه لم شمل عائلي ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد الحصول على الجرين كارد بأقل من 5 سنوات. وننتقل هناك من يتحصل على الجنسية الأمريكية في ظرف 3 سنوات، أي ما بعد الحصول على الجرين كارد، وهذا بالنسبة للذين هم لديهم زواج من طرف الأجانب، أي من مواطنو أمريكيين، أي كل من هو متزوج مثلا من أجنبية. كذلك للتي هي متزوجة من أجنبي، بالطبع ممكن أنها تتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد الحصول على الجرين كارد ب3 سنوات.
أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذن الاختلاف موجود ما بين أنواع فيزا دخول بشكل قانوني والتي توفر لنا الحصول على الإقامة الدائمة. إذن وضحنا لكم بأن في حالة شخص دخل عن طريق لم شمل عائلي، مثلا مقدمة لهم عائلتهم بالولايات المتحدة على لم شملهم، هنا ممكن للذي دخل عن طريق لم شمل عائلي أن يتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد الحصول على الجرين كارد ب5 سنوات. وهناك من يدخل عن طريق لم شمل عائلي في شكل ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية في أقل من 5 سنوات بعد الحصول على الجرين كارد أي الإقامة الدائمة. وبالطبع الاختلاف المهم والواضح للذين يتزوجون من مواطنين أمريكيين، بالطبع هنا ممكن أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات عند حصوله على الجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد بأن طالبو الحصول على الجنسية الأمريكية الأغلبية منهم بالطبع مقيمون إقامة قانونية بالولايات المتحدة تستغرق مدة الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد الحصول على الجرين كارد 5 سنوات ما بعد الإقامة فقط. وللذين هم لديهم زواج من أجانب يتحصلون على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات من الحصول على الإقامة الدائمة جرين كارد. وبالطبع هنا سوف يأتي التساؤل عن الشروط المهمة للحصول على الجنسية الأمريكية. بالنسبة للحصول على الجنسية الأمريكية شروطها سهلة وصعبة في نفس الوقت، وتتطلب أولا احترام قانون الإقامة بالولايات المتحدة بدون خرق قانون هجرة داخل الأراضي الأمريكية. وبالطبع لازم أننا نجد كذلك هذا المقيم لم يسبق له أنه خلق قانون هجرة سابقا بالولايات المتحدة أو خارج الولايات المتحدة. ثانيا طلب الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد المدة التي حددناها والمحددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، ولا يمكن طلب الحصول على الجنسية الأمريكية في أقل من هذه المدة التي وضحناها لكم في البرنامج. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. يجب على طالب الحصول على الجنسية الأمريكية أن يجتاز اختبار الحصول عليها بنجاح إذا أراد الحصول عليها. بالطبع عندما نقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية كل من هو مهاجر قانوني مقيم دائم بالولايات المتحدة سوف يجتاز اختبار لدى موظفو دائرة الهجرة والمواطنة. بالطبع هذا كله لأجل أن يختبروه بالطبع ويقوم بطرح أسئلة على الشخص المعني بطلب الجنسية. ثم عندما سوف نجد هذا الشخص المعني بطلب الحصول على الجنسية أي هذا المهاجر الجديد يستحق الحصول على الجنسية الأمريكية وتتوفر فيه الشروط والمؤهلات، بالطبع سوف يتحصل عليها بدون مشكل وسوف تتم إجراءاته بخير وسلام. كذلك لازم أن نجد المعني بطلب الجنسية الأمريكية قد مرت عليه مدة إقامة قانونية بأمريكا بدون أن يخالف الإقامة القانونية بجميع معطياتها. ووضحنا لكم الإقامة الدائمة بالطبع قد سبق أنه دخل بفيزا تخول له الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، وكذلك وضحنا لكم المدة التي لازم أن نجده قد أقامها بالتحديد. إذن ممكن هنا أن يقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية ليس بالمشكل. وكذلك هناك شرط مهم وهو عامل اللغة الإنجليزية، هو مهم ولازم على كل من هو طالب الحصول على الجنسية الأمريكية أن نجد على الأقل أنه تتوفر لديه ولو كلمات مفتاحية. هنا نؤكد على أن هناك أسئلة سوف تطرح على المعني بطلب الجنسية الأمريكية سوف تطرح عليه بالإنجليزية ولازم الإجابة عليها بالإنجليزية، هذا لتخطي اجتياز الحصول على الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقطة ليس من هب ودب سوف يحصل على الجنسية الأمريكية، بل لازم أن نجتاز هذا الاختبار بنجاح للحصول على الجنسية الأمريكية. وبالطبع أكدنا لكم بأن عامل اللغة الإنجليزية هو مهم، وننصح
لأن نراجع أنفسنا. بالطبع هناك مدة تأتي ما قبل الهجرة إلى أمريكا، وعندما سوف نصل إلى أمريكا ونتحصل على الجرين كارد ممكن أننا نستعين بدروس تقوية للغة الإنجليزية، وإن شاء الله هذا يخوله لكم قانون الهجرة الأمريكي، ليس هناك من مشكل. وبالطبع هذا سوف يخدم مستقبل طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، ليس بالمشكل. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. للتأكيد هناك اختبار يجتازه كل من هو طالب للحصول على الجنسية الأمريكية، ولازم أن يجتازه بنجاح إذا أراد الحصول على الجنسية الأمريكية. وبالطبع الأسئلة تطرح عليكم بالإنجليزية، ولازم الإجابة عليها بالإنجليزية. كذلك لازم أن نجد طالب الحصول على الجنسية الأمريكية مقيم محترم، بدون أنه يقوم بخرق قانون هجرة داخل الأراضي الأمريكية، أي أنه يحترم الآخر، وأنتم تعرفون هذا الاحترام للآخر بدون المشاجرة، بدون أنه يقوم بخرق أشياء مهمة هي محظورة بالولايات المتحدة. لازم أننا نحترم هذه الأشياء إذا أردنا أن نطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. ولا ننسى كذلك السيرة الخاصة بالمهاجر والمهاجرة القانونية، أي أننا نجد بأن هذا الشخص خالي من جميع السوابق العدلية. كذلك لازم أن نجد عمر أو سن الشخص المعني بطلب الجنسية، بالطبع عمره ما بين 18 سنة وما فوق. وكذلك لازم أن نجد طالب الحصول على الجنسية الأمريكية أن يعرف سجله المعيشي بالولاية التي يقيم فيها كتبيان وكمعلومة عن المدة التي عاشها في الولاية الحالية، أي مكان إقامته بالولايات المتحدة، وكذلك يوضح اسم الولاية التي يقيم فيها. إذن للخلاصة، ما بعد الحصول على الجرين كارد بالطبع أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء كإقامة قانونية، هناك وقت محسوب على المهاجر، نحسبه في سنوات معدودة محسوبة على حسب ظروف إقامتك والطريقة التي دخلتم بها إلى أمريكا. هنا يأتي ما بعد الحصول على جرين كارد المهم والمطلوب الذي يبحث عليه أغلبية المهاجرين منكم للحصول على الجنسية الأمريكية، التي تخدم المهاجر في كل منحى الحياة بأمريكا. ومميزات الجنسية الأمريكية تفوق الإقامة الدائمة أو الإقامة الأولية للسنوات المحسوبة قبل الحصول على الجنسية الأمريكية بالجرين كارد. وإذا تحصل المهاجر على الجنسية الأمريكية نعتبره قد أكمل الفصل والحسم في العيش بمقومات مهمة كمقيم بالجنسية الأمريكية، ويستفيد من مقومات العيش المهمة بأمريكا بكل أحوالها وجوانبها. وبالطبع هذا يخدم المهاجر الذي يسأل على ما بعد الحصول على الجرين كارد. والجرين كارد تظل مميزاتها في شكل والإقامة الدائمة بالطبع تتبعها إجراءات وإجراءات إذا أردنا الحصول على الجنسية الأمريكية. أما في حالة أننا حصلنا على الجنسية الأمريكية فهذا هو الفاصل وهو الحسم، وسوف تتمتع بحقوق كما يتمتع بها المواطن الأمريكي. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.